كيبدا الفيلم ديالنا مع واحد التاجر سميتو بيجي جمع الموزعين ديالو باش يعطيهم اخر ما كاين في السوق. هو دخل لهم واحد الفانيد كيعطي قوه خارقه لمده ديال 5 دقائق وفرق عليهم السلعه باش يبيعوها. خرجوا الدراري كيبيعوها ومن تما هاد الفانيد تشهر والمدينه كامله كتشريه. ومن بين هاد الدراري الموزعين كاينه بنت مازال صغيره سميتها روبن. هي مشات بالليل تلاقى مع شي دراري باش تبيع لهم هاد الفانيد، ولكن الدراري جايين معولين يسرقوها وما كانوش غادي يشريو من عندها. من زهر روبين داز من حداهم ضابط في البوليس سميتو فرانك، شاف الشفاره وجرى عليهم وما خلاهمش يسرقوها ولا يأديوها. فاش مشاو هو شرا من عندها هذاك الفانيد، من بعد عطاها الموتور ديالو كادو لعيد ميلادها. في النهار الثاني كنشوفوا واحد المجرم سميتو ارت مشى لدار ولد عم البنت روبن واللي سميتو نيوت، وحتى هو خدام كيبيع هذاك الفانيد. المهم دق عليه ارت وقال له حل بغيت نهضر معاك، ولكن نيوت ما بغاش يفتح ليه. ومنين جاي يسد الباب ارت هرسو ودخل عنده. هنا نيوت طلع كيجري باش يصوني لشي حد يجي يعتقو، ولكن ارت خرج الفردي وقال له يحيد التليفون ولا غادي يتيري فيه. نيوت دغيا زرب على حبه من هذاك الفانيد ديال القوه وخداها، وهنا عطاتو القوه ديال رجل النار ورجع كله عافيه وهجم على ارت. ولكن ارت تلحم السرجم وتعلق في الحديد ورجع دخل البرطمه مره اخرى. تما مشى تخبع في الحمام وعمر سطل بالماء حتى جا عنده رجل النار. ارت شدو حكمو وخشاه في السطل طفاه وسولوه شكون هذا اللي كيعطيهم هاد السلعه يبيعوها. هو قال له باللي سميتو بيجي. وهنا تفرقع نيوت عليه ومات حيت خدا بزاف ديال الفانيد. ارت طاح سخفان وبدا كيحلم بالوقت اللي تخطفات فيه بنته. فاش فاق خدا تليفون نيوت قلبو فلقى اخر كونفرساسيون ليه مع بنت عمو روبن. صيفط ليها ميساج على اساس راه هو نيوت وقال لها نتلاقاو في شي ريستو. من جهه اخرى واحد المجرم شفر بانكا وشد الناس ديالها رهائن، والمشكله انه واخد حتى هو هذيك الفنيده اللي مخلياه كيغبر وما كيقدر حد يشوفه. المهم البوليس وصلوا للبانكا وكان معاهم حتى هذاك الضابط فرانك. هو تخبى على صحابه وخدا من هذاك الفنيد باش يعطيه شي قوه خارقه يشد بها المجرم، وحقق الساعه في يدو اللي غادي تعطيه الوقت فوقاش يكمل المفعول ديال الحبه. وهذا الشيء كياخذوا بالتخبيه على الفريق كله حيت ممنوع على البوليس ياخذوا هذا الفنيد. مور ما كلاها دخل على الشفار للبانكا فلقاه كيجري هربان وكيقدر ياخذ شكل ولون ديال اي حاجه وقف حداها بحال السحليه. ولكن فرانك بقى تابعه في الزنقه حتى تفرز ليه في واحد السناك ودخل عنده. هنا المجرم جبد الفردي وتيرا فيه، ولكن فرانك ما تاثرش وما دارت ليه القرطاسه والو. وتما عاد عرف ان القوه الخارقه اللي تعطاتو هي يكون قاصح بحال الفولاذ. من بعد كمل خدمته وبقى حتى شد المجرم، ولكن جا الشاف ديالو شاف كل شيء، يعني عرفو خدا الحبه ديال القوه. الشاف عيط ليه للمكتب ديالو وقال له يحط الشاره اللي عنده حيت دار شي حاجه مخالفه للقانون. وهنا قال له الا بغيتي نسامحك وترجع لخدمتك خاصك ضروري تشد هذاك اللي سميتو ارت حيت هو الوحيد اللي غادي يقدروا يوصلوا به لبيجي المورد ديال هذا الفانيد. في هذه الليله ارت كان جالس في المطعم كيتسنى روبن. فاش شافها من برا وصلات صونا ليها من التليفون ديال ولد عمها باش يتاكد باللي هي، وفعلا جاوبات في التليفون وعرفها هي. روبن دخلت للمطعم وفاش شافت ما لقاتش نيوت وهي تخرج باش تمشي في حالها، ولكن لقات البنو ديال الموتور هاد تفش. وهنا وقف عليها ارت من اللور وشدها، موراها جراها حطها في الكوفر ديال الطوموبيل ديالو ديمارا. وقف في واحد الخلا حل عليها وركبها لقدام معاه. بقى غادي في الطريق وهنا وراها تصويره المجرم اللي خطف بنته وقال لها واش كتعرفيه حيت حتى هو مورد لهداك الفانيد. هي قالت ليه لا ما كنعرفوش، ولكن عطاتو العنوان ديال المورد اللي كيعطيها هي السلعه. وتما شد ليه الطريق معها النيت. هنا روبن صيفطات ميساج للضابط فرانك باش يلقاه ويعتقها حيت خافت منه، ولكن شافها ارت وخدا منها التليفون. فاش وصلوا خلاها تدخل عند المورد هي الاولى عاد غادي يلحق عليها. غير دخلت عنده قالت ليه راه ارت كيقلب عليك. هو خدا حبه من الفانيد باش تعطيه القوه وخرج عنده، لقاه حدا الباب فبقى مشاد هو وياه مضاربين حتى جات قرطاسه في كتف ارت. هو هز الدقه ودخل المكتب فين بقات روبن جالسه، فلقى بزاف ديال الكاميرات ديال التتبع ومطلعين فيهم معلومات ديال كاع الناس اللي خدات من هذا الفانيد، ومن هنا كيقدر يتبع كل واحد فيهم فين كاين وشنو كيدير. وفهم باللي الحكومه ديال البلاد هي اللي مخليه يبيع هذا الشيء للناس باش دير التجربه ديالها عليهم. هنا روبن خلاتهم مشغول وخرجت باش تهرب، ولكن شافها المورد وتبعها باش يقتلها. تما جا ارت عتقها منه وضرب معاه حتى دخل ليه الموس في كرشو وقتلو. موراها طلب من روبن تعاونو حيت الضربه ديال القرطاسه طيحاتو. هي بقات خايفه منه فقال لها انا درت هذا الشيء كله غير باش نلقى بنتي تريسي اللي خاطفينها ليا. وهنا روبن تاقت فيه وداتو للعياده ديال ما خيطات ليه الجرح اللي في كتفه. من جهه اخرى فرانك منين وصلوا هذاك الميساج منها مشى لدارهم هي الاولى يطمن عليها، ومع وصل للباب شاف شي وحدين من السرجم كيحقوا مع امها وكيسولوها على بنتها حيت شافوها مع ارت اللي كيتعتبر مجرم وكيقلبوا عليه البوليس. فرانك دخل من السرجم ديال البيت حيد حوايجو ودور به الفوطه وخرج عندهم وهو كيصور فيهم فيديو. هو قال لهم انا راجلها وهاني كنصور فيكم وانتم كتمارسوا في العنصريه جهتها، وموراها هددهم باللي غادي
غادي ينشر الفيديو في الانترنت الا ما مشاوش في حالهم. وفعلا خرجوا من الدار ركبوا في الطوموبيل باش يمشيو. فرانك تبعهم ولصق تليفونه في الطوموبيل من اللور باش يعرفون فين غاديين. اما روبن مور ما داوات ارت جلسوا كيهضروا. هي قالت ليه باللي كيعجبها الراب والحلم ديالها تغني الراب. من بعد خرج هو باش يمشي يقلب على بنته. روبن قالت ليه خليني نمشي نقلب معاك وإلا لقيناها غادي تعطيني في المقابل $5000. هو وافق وخلاها تمشي معاه. في الطريق عاود ليها على قصته من الاول. هو كان ضابط في الجيش وفي واحد المره جات شركه ابحاث جينيه ديال الجيش سميتها تيليوس. هزوه هو وشي جنود اخرين داروا عليهم تجربه ديال الاشعاع الجيني باش يغيروا لهم الجينات ديالهم ويخليوهم ابطال خارقين. ولكن في الاخير التجربه ما نجحتش مع الاخرين من غيره هو. امور ما رجعت عنده قوه فوق من قوته. بالغلط قتل بزاف ديال الناس، الشيء اللي خلاه يخرج من الخدمه وقرر ما يبقاش يخدم هاد القوه كاع باش ما يأذي حد. وموراها كمل حياته عادي. دازت عامين وولد بنته تريسي واللي ما كانش على باله بنته ورثت منه هذيك القوه بلا ما تاخذ دواء، يعني طبيعيا. من الساعه اللي تزادت ما كانت لا كتمرض وما كتأذيها حتى شي حاجه، وعام على عام كتزيد قوتها تكبر معاها. وفي واحد النهار عرفت الشركه بالقضيه ديالها فجاو خطفوها ليه باش يكملوا عليها التجارب. ارت ما جا فين يكمل قصته روبن حتى وصلوا للمقر ديال بيجي. فقال ليها تبقى هنا وما تدخلش. هو مشى عند العساس ضربوه وخدا ليه حوايجه ودخل بهم للمقر. في هذا الوقت بيجي كان في اجتماع مع شي مستثمرين وكان كيقول لهم باللي هاد الفانيد مصوبين من الجينات ديال الحيوانات وجامع صفاتهم المميزه، وكل حبه من هاد الفانيد فيها قوه خاصه غادي دير طفره في العالم. في هذا الوقت فرانك تبع هذاك التليفون اللي لصق لهذوك في الطوموبيل حتى لقى راسو حتى هو في المقر ديال بيجي. وعلى برا تلاقى بروبن فسولها على ارت فينا هو حيت باغي يشدو باش يرجع لخدمته. روبن ما بغاتش تقول له هو فين وقالت ليه ماشي هو اللي خاصكم تشدوه حيت مسكين باغي غير يعتق بنته. وهنا هذاك بيجي عطى لوحده خدامه عنده جربات حبه من الفانيد قدام المستثمرين، غير خداتها عطاتها القوه ديال الثلج وولات قادره تجمد اي حاجه قاصتها. اما ارت فدخل المقر قتل واحد من الحراس ودخل على بيجي. ارت دخل ووقف كيهضر معاه وسولو على بنته فينا هي، وكان مخبي الفردي تحت الطابل اللي واقفين حداها. وحده من اللي كانوا حاضرين خرجات فشافت الجثه ديال الحارس وبدات كتغوت. المستثمرين حتى هما تخلعوا فدخلوا الحراس ديالهم مع الاسلحه. هنا ارت شد بيجي حط ليه السلاح على راسو وبقى وسطهم حتى بدات الحرب بيناتهم، شي كيتيري في شي حتى ماتوا الحراس كاملين. ارت عاود سول بيجي باش يقول ليه فين هي بنته ولا غادي يقتلو. بيجي قال ليه هي كاينه في واحد السفينه كبيره في المرسى. شويه دخل فرانك وامر فيهم يوقفوا وما يتحركوش. بيجي كانت عنده واحد الفانيده في السلسله ديالو دغيا جبدها دارها في فمو تحول لوحش كبير. هما هربوا منه وقبل ما يوصل ليهم ارت تيرا في قرعه ديال الغاز فتفرقع المقر كامل وقدر ارت وفرانك يخرجوا منها سالمين. وهنا فرانك دار المينوط لارت وركبوا يديه معاه، ولكن ارت قال له انا راه ماشي مجرم كيف ما قال لك الشاف ديالك، انا باغي نعتق غير بنتي حيت خاطفينها وكيخرجوا دمها ويصنعوا منه هذاك الفانيد. هنا فرانك تاق فيه وبغى يكمل معاه حتى هو ويلقاو البنت. واول ما داروا مشاو لهذيك المرسى اللي قال لهم بيجي. الخطه هي يسلم راسو ويخليهم يشدوه باش يدخل للسفينه وتما غادي يقدر يتصرف. وفعلا مشى حدا الحراس شدوه ودخلوه. اما فرانك شرح لروبن باللي حتى هو باغي يعاونو يلقى بنته وعطاها لي زياد ديال الودنين باش يبقاو على تواصل حيت حتى هو خاصو يدخل للسفينه. قبل ما يوصل للسفينه خدا فانيده ديال القوه ومشى باش يدخل، ولكن حبسوا الحارس. فاش تعكس معاه فرانك الحارس جبد الفردي وتيرا فيه. الحراس الاخرين خداو ارت لعند الدكتوره كارنر وهي اللي خاطفه ليه بنته. غير شافته قالت ليه بالجينات ديال بنتك غادي نقدر نطور من الطب البشري وغادي تكون السبب في تغيير البشريه كلها. ارت تعصب وبغى يدير شي حركه ولكن الحراس ضربوه بالضوء وخداوه حبسوه. في هذا الوقت فرانك ناض من الارض حيت القرطاسه ما دارت ليه والو ومشى موراها دخل للسفينه. وحتى روبن ما قدرتش تصبر وتبقى على برا ودخلات حتى هي. تما كيتلاقاو بجوجهم في غرفه المراقبه. فرانك قال لها تبقى هنا وتحضي الكاميرات وتعلموا باي حاجه، وهو مشى باش يعتق ارت. غير مشى روبن خدمت الجهاز ديال الانذار باش تلاهي الحراس وهو يدخل على راحته. الدكتوره كارنر من سمعت صفارات الانذار هضرات مع الحراس باش يتصرفوا. مشى منهم واحد سميتو والاص لغرفه المراقبه وفاش بغى يفتح الباب ديالها لقاه مسدود. خدا حتى هو حبه من الفانيد باش قوى اكثر وبدا كيضرب في الباب كيهرسو. الدكتوره مشات عند القبطان ديال السفينه وقالت ليه بغيتك تحرك بالسفينه من هنا 15 دقيقه. في هذا الوقت روبن شافت بنت ارت تريسي في الكاميرات وعرفت بلاصتها. فرانك كان غادي حتى هو وسط السفينه فتلاقى ليه الحارس اللي خدا حتى هو الفانيده وهجم عليه، ولكن شافته روبن في الكاميرات وسدات الباب على يدي الحارس وهكا عتقات فرانك منه. الحارس والاص اخيرا هرس الباب على روبن ودخل، ولكن لقاه هربت
اللحظات قبل ما يدخل وهرسات الكاميرات. هنا الدكتوره عيطات على والاس وقالت ليه يرجع للبلاصه فين محبوس ارت باش ما يهربش. ارت دابا كان كيهضر مع الحارس اللي واقف عليه وقنعوه باش يطلقوه، غادي يعطيه 100,000 دولار. الحارس وافق وفتح عليه، وهنا دخل والاس جاي قصد ارت باش يقتلو، ولكن وصل عليهم فرانك اللي رمى السلاح لارت وقتل والاس. بالنسبه لروبن، مور ما عرفات بلاصه تريسي مشات ليها وقدرت تخرجها، ومسكينه البنت منين شافت باها نسات كلشي ومشات عنقاتو. فاش جاو يهربوا الحراس شدوا روبن، وهنا ارت ما غاديش يخليها ليهم، قرر ياخذ حبه من الفانيد باش يرجع قوته اللي من سنين وهو حابسها. وهنا طلب من فرانك ياخذ بنته ويهربوا، هو بقى مع الحراس حتى قتلهم وقتل الدكتوره كارنر ورجالها كاملين، وحيت خدم قوته كامله غيب وكان علين يموت. ولكن جات بنته خدمت حتى هي قوتها ودواته. من بعد ركبوا بربعه بهم في القارب ديال النجاة ومشاو هاربين وسط البحر. الغد ليه ارت شكر روبن حيت عاوناتو وقال لها تفتح الكفر ديال الطوموبيل، وتما روبن هزات الشنطه ديال الفلوس اللي اتفقوا عليها. وهنا تسالى الفيلم ديالنا. نتمنى الملخص يكون عجبكم، وما تنساوش تفرجوا في الملخصات الفايته وديروا اشتراك باش تفرجوا في الملخصات الجايه. تهلاو ونتلاقاو في الفيديو الجاي.